بسم الله. غادي نصيب واحد بيتزا شامبينيون والبصله والفيش. نسيت شويه الملح، شويه السودانيه، شويه الزهر، ونديروها طيب. ناخدو جوج مطيشات وغادي نحطوهم باش يطيبوا دغيا. غادي نزيدوها على البصله من بعد ما رطابت باش طيب الصلصه ديال المطيش البصله. العجينه انا ما وريتكمش كيفاش العجينه عاديه، العجينه اللي كنديرو في الخبز كما كنعجن الخبز نورمال. انا ديما كنعجن حيد الخبز ونخلي واحد الخبيزه ندير بها البيتزا من العجينه الخبز العاديه اللي كما كنديرها. دابا نشارك معكم كيفاش كنعجن الخبز ديالي. كنقرصوها مزيان تتورق على جهه الطاوه اللي غنستعملو. ندهن الطاوه بالزيت. هاد المقله نطيبها في هاد المقله نرشها بشويه من هنا باش ما تلصق شويه. من بعد ما طابت الشرموله ديالي مبقاش فيها ريحه الماء، دابا نديرو الفرماج. شويه الزعتر لابد على 4 وعاد على 8.